بيتها. كريسماس دايما بيكون مع العائلة، بتصيري تركضي وتحضري هدايا، وأهم شيء يعني بيجمعك هالليلة الحلوة، فيها هيك رمزية دينية حلوة، بس إنه مع العائلة أكيد. خلصتي Christmas shopping؟ لا بعد بكير. في عندك شيء؟ آخر يومين نركض فيهم. حضرة شيء spécial ولا؟ لا لا لا. على New Year اليسا وين رح تكوني؟ New Year بلبنان الله راد، بفينيسيا، برويال، بمحلين. قولي لكل العالم بمناسبة الأعياد اللي عم تحضرك هلا عبر عن جد. أكيد بعيدهم بمناسبة هالعيد المجيد، بتمنى يعم عن جد السلام على كل العالم، وعلى القليلة يقطع الميلاد ورا السنة بخير على العالم. Merry Christmas and Happy New Year!